على محمد وآل. بسم الله الرحمن الرحيم. المي كله خلط، يعني مي مو نظيف، بس هذا شوية لأنه من حصر بعد ماكو عليه جاري. شنو صار؟ صار بس هذا المكان. يا كريم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله يا الله. بسم الله. خطير هذا الوليد قلنا لزوجي يد سميتها، والله ما يقصر. توكلت على الحي الذي لا يموت. اللهم صل. الوضع مالنا يا ريت يظل هيك، ما يظل. اتوقع يظل، يعني نفسها ضعيفة كلش وعمرها قصير، سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تيأسوا من رحمة الله، فإن الله يغفر الذنوب جميعا. صل على محمد وآله. يا كريم يا الله. وين رايحة يا حموشة؟ اللهم صل على محمد. اطلع يروح الخطية مما رزق الله بعد لها عمر. يا كريم يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. هذه يلتفلف، هو مو هذا ابو 30، بس شنو لفه لف، يعني تجي مو بالعين، العين اقل. سبحان الله، يعني لها مثل السكان، هذا السكان هو اللي يجيبها. يا الله يا كريم يا عزيز. اللهم صل على هن بالجن. يا ودود يا عزيز يا الله يا ذا القوة المتين. اكو بيهم بعض الناس الشانق ما ياكلوه، يقول لك ياكل كل شيء، بالعكس هو ياكل الحشيش، ما بي شيء الشانق، هو لحم، يعني لحم نفس اللحم، بس هم يعتبرونه شنو؟ يعتبرونه ياكل كل شيء. اللهم صل على محمد. يا عطان يا رزاق يا الله إلهي رزقك. ما دام المنافقين، ما أهم شيء المنافقين كل ما موجودين. أنا ضوج من المنافق بالديرة، أموت منه. حتى الأرض ها هو تصيح الغوث. منافق قتال مسلب شيء يدور ولا صاحبه مو زينه، أنا كرهه. شو لك ها صاحبي ها؟ أنت الله خلاه خلقك أحسن تقويم، ظل أحسن، صير أحسن. إلا يدورون شغلات مو زينة، يذبون دواء، يجيبون جهازات الأسماك، لو يتهمون بشر. لعنة الله على كل من ما عنده إيمان بالله وتقوى. أهم شيء التقوى والإيمان. أخوك المسلم عادي عادي. شفت هذا هسه؟ هذا هسه هذا السلام ما قال السلام عليكم، كأنما قاتلين علينا، يعني مثل نغرب. بس انت تقول السلام عليكم تحصل لك 90 حسن، مو هالشكل النبي يقول صلى الله عليه وآله وسلم. يعني ناس سبحان الله. والنبي جايبه شلون واحد جايبه وياه معدل من هذول ما يخافون الله، ما عنده لا إيمان ولا تقوى. أيها الناس عليكم بأنفسكم. بس واحد ينقهر بيئتنا ليش خربوها؟ لو يجيبون دواء، لو يسرق له جاموسه، لو يقتل له واحد. اكو كم واحد، اكو ناس خيرين ملتزمين، اكو كم واحد طاغية. ليش هذا؟ ليش هذا كثرت؟ لا يزكي لا يخمس، يشتري له بها سلاح بكيس يشتري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. هسه هذا محرم وجه شنو؟ هسه هم حطوا هذا اللي يقتل ياهو، ها؟ انت تسوي نفسك متدين بس اول شهر، بس محرم. هسه شكل قال الحسين. انا تعجبت من العراقيين، راح يسودوني، سودنت، راح يصير بي جلطه. لا بالله، قرحة صارت من وراهم. شاب شرفك، هو الله عز وجل يقول استقيموا بالقرآن. هذا بس وقت الحسين يقول يوجعني قلبي من ناس من يجيني وما يصلي، يوجعني قلبي. يقول احط ايده لقلبي في زمانه بحياته. انا قريت له روايه. زين، هسه انت جاي تشرب الخمره، نستجير بالله، وتعطي المخدرات، ها، وتروح تسوي لك دشداشه سوداء وسروال اسود ورحت تلطم، جاي تلطم منه. حسين يقول لك تعال عمي، صفي نيتك ويا هلك وزور رحمك واتقي وصلي وطيع ابوك وامك. والله فلان قاعد، واحد قلت له عمي شنو يا عاد، انتم تصلون، رايحين تصومون؟ قال لا عمي ولا الونسه. قلت له عمي، ونسه الحسين ما يريدها. حسين يجي من مكة على مود ونسه؟ لا ابوي، شرعنا شريعة اسلاميه، منهج، قال ها أتم لكي اتمم مكارم الاخلاق مال جدي النبي. قلت له انت شو تعرف من سيرته؟ شو تعرف من خطواته؟ شو تعرف من منهجه؟ عمي ارجع لهلا. قلت له وصلي الا تروح، ابوك هسه ما يحاكيك، يروح يشوف انت ويا الصافا، ولا هذه ما راضي عليك ولا امك، وانت ماذيهم، يوم جاب لك مشكلة وراح الحسين. الحسين ما يريد هيك والله. قال الحسين خط احمر. قلت له خط احمر؟ قلت له انا قارئ عن الحسين احسن منك. خط احمر، خط احمر للي هم المؤمن وتحكي عليه، بس انت عمي مش مؤمن، لازم تروح تصلي. هذيك ذيله شنو مسوي انت؟ تسوي لك ذيله وكل ساعة وحاط له تمكيج، تقول كأنه مرة، وراح الحسين وذيلته كبرها هالشكل. انت حسين يريد ناس مؤمنين. حسين خطوة مباركة، حسين شباب أهل الجنة. اللهم صل على، إن قام وإن قعدا، شباب أهل الجنة إن قام وإن قعدا. النبي يقول يعني إن جاهد وإن لم يجاهد. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على الطيبين الطاهرين. لا، هذا العراقيين راح يسودوني، سودنت من ورا شبابنا وورا ناسنا. هاي شنو من بشرية؟ والله ما أدري وين، شنو من خلقه ما أدري. واحد قتل امه، يعطيني فلوس ادري اشتري هدوم سود، سوى بها عمل الا سود. مو شرط اسود، انت ايمانك اللي بقلبك هو هذا. الله ينظر الى قلوبكم، ليس الى صوركم ولا الى الدشداشه السوداء. الدشداشه السوداء شنو؟ الدشداشه السوداء وانت ما عندك ايمان، شنو الفائده؟ ما ينهون عن عمل سيء اعملوه او قد ارتكبوه. صل على محمد، اللهم صل. لا اله الا الله. صاحبي هاي شكلته. يا الله، يا كريم الصفح، يا حبيبي عمي، هاي يكون كلها هسه هاي مؤمنين. هسه كل شيء يكون فيكون بسرعة. شو وينه؟ هذا اللي يسرق ياه، اللي هذا اللي يقتل ياهو له الشكل. وين هذا؟ منين هذا؟ منين جانا؟ غير هم نفسهم دول؟ كان منين هذا اللي جانا؟ هذا اللي يذبدوه غير هم هسه، بس هاي زياراته هو يذبدوه. جت رايح بفلوس الحرام للزيارة. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل. شفت هذه المرة شلون طفينها هاي؟ شفتها لو لا؟ قوم طفحة هاي كلها طفينها، دوا كلها خردة ذابيلها. الله لا يطول أعمارهم، كل واحد يمشي عكس مع المجتمع وضد الإسلام وضد الدين. يا الله، يا الله. هاي تقول كانها سيم. شوف شلون الشكل هاي. هي هاي تشقق الغزل. يا معين يا كريم، اللهم صل على. احسن ذبتها بعيد عن الماء ها. يموت ترجع خطية، هم يجي مؤمن، يجي خطية فقير جلب بغزلاته. احنا شوية شمرناها بعيد.